ارحل يا مخزن هيا ارحل يا مخزن العدماني بالخصوبك شعب الردة وشعب البك هيا ارحل يا مخزن هيا ارحل يا شباب يا مخزن ويا غسل يا عامل الفرنسي هيا ارحل يا مخزن هيا ارحل يا مخزن هيا ارحل يا بنعام هيا ارحل يا بنعام يا مخزن ويا شباب يا عامل الامريكان هيا ارحل يا مخزن هيا ارحل يا ساتي يا مخزن هنا مسؤول شي شويه الشعارات ولكن هنا السوق شي ديك الشعارات كلشي السوق يجبر ديج الصوت ديج غيتفوت الصوت فيه شكون يستوى وكيجيش الصوره تصعد هي ما بقاش يخرج داك السياري يعني نتمنى شي حوايج منبوط واحد السهله يفهموا شريف شريف والعاش من خانه والعاش من خانه يا وعاش الشعب وعاش عاش الشعب وعاش عاش وعاش الشعب وعاش عاش الشعب وعاش عاش الحسيمة ماشي أو باش الناظر ماشي أو باش ولادكم قريتوهم ولاد كلختوهم ولادكم وكلتوهم ولاد ما جوعتوهم ولادكم لبستوهم ولادنا عريتوهم الموت ولا المات لا الموت ولا المات لا ويا الطغيان يا الشهادة ويا الطغيان يا الشهادة وباي باي زمان الركع وباي باي زمان الركع ونقولها وراسي مرفوع ونقولها وراسي مرفوع ويا مخزن حضري وكل ناس بزافي باش يجي نزل لجنان باري براسة ياس اصلي دقيقة صمت في كاتالونيا انت اسباني مينوت ساديس مينوت ناشي يصور ذا كاتالوني تحيات شويه هذا شوف يا اخي كيف كاتالوني سيلونسيا واخا شنو مش ميتي ايش دقيقة الاخوان الاخوان اللي كتسوان خايله قيمت شويه المواث باش قالوا شي الصوره الاخوان نتعاود تاع كلشي ما عليني كيرو سنتينا قيمنا المواث الا دراريني قد نظامنا يا جماعه ايش دقيقه صمت ما شابه الفاتحه بلا ما ديريش الفاتحه غنسقاش ندقيقف حتى نكمل كلشي غنجي نتصفيق صافي يا جماعه. I sisplau, ara tots, un minut de silenci per tots els afectats a Catalunya. I ara, sisplau, un minut de silenci per tots els afectats a Catalunya. Bonjour messieurs dames, on va faire une petite minute de silence s'il vous plaît pour les morts de Barcelone. Merci beaucoup.
Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! يثما سويثما ذوك نزوارو تقاضى مرة يثما ذنغ سويثما ذنغ يديك تينا بريد جيوان غا المسيرة يا ذا قمانيت نباري نتحيا كنيو يجن تحيا الطنقرانت يجن تحيا لا ليبرتي يجن تحيا الحرية يجن تحيا الطنقرانت ماري مزيغ نديري فيا من شماي كاشين جد يزداد شاش نهار هذه المسيرة يا لا دينيتي قمال بدا غورنا البارح ومثنا أمقران الفنان نغم قران خالد يزرين أزن الستباع إيشو مثلا غضام قران تانيان سعيد الزروالي هاد البارح ثانيان الفنان نغم قران نجيب مزيغان الشرفة كي نحضانينا نهار كلشي مار هذا قمانيت ذو مثلا عاود تانيان بلال عزوز هذا سنغان غضاني تينا دينينا ورنسن ونتقاذاك اليوم مرة وخلى مرة يتمثل مرة أذكن شوية التسيع ذا قمانيت ما تفدي ذا من هذه الشكل ذا مقرن لا هذا عليكم Azul, bonjour à tous et tous. Alors, je dois parler un petit peu en français. Je vous remercie tous. On va remercier toutes les gens qui habitent ici, les Français, qui sont participés avec nous dans cette manifestation. Bon, je dois parler en tamazirt. parce qu'il y a mon ami Khalid qui va parler en français. Alors, هذه التنمير الطاس نتحياك لي وطاس مرة من تقامية تقيدي الصالح نعرف الشعب نعرف نشنين ذاكي أوروبا غانغ سبيطارات غانغ لا ميتويل غانغ ثوثرين غانغ الدولاية تحترم الإنسان شين ماشي المشكل نغنى نعزو شين المصالح أمكتواري غو كلشي مانيا جو بونس أقاشكم داكور شنين نعزو عارف النغ أذيريا مذمورايا أكسيري الكرامة لا دينيتي الحقوق الإنسان يبدأني يجمع العسكانسن وزيسيني غير النظام المغربي السا زي المنبرة اجمع العسكاينك مالاذين فعلا شي النية المصالحة أكيريفيين اجمع العسكا فرق ديال المعتقلين المختطفين قيمة كيسنا الطاولة نشنين وزاك نزارني لا غنبني ثمواثنا ونخسبو الدمار ونخسبو داعش ونخسبو التيروريزم وني كونتر سا نشي نقارس فوالا شي نقارس النظام المغربي يقتفن داغنا انت قيريفيين داغنا انت غرنت يسرقا داغنا انت شنو دي الجي وبالله ثم والله ما ذورا ذري واخا يقيم ذاك غير جوزوا اقسم بدم الشهداء دم العبد الكريم الخطابي حتى القمامية الى اخر نفس والله حتى طرق من المعتقلين معتقل مريت واعتقل قشينا نقيم 20 40 سنه نتبع عيشكم وغاديكم نتبع سراقر مشينا نخسبوا الدمار المواطنه بالعكس نازو ابريد النيه النصاغ ثيفاوين الشوارع النيه النعذر انو مليح قاعي وذان مي غادجا الغيره خدموها تمني غادحطان كي دقا المسيرات نشيني وذان السلم يسلم ذان غا مولاي محمد اني ري وذان ذي عقلانيين المدرسه نظام قران تتا وخاكم طويله شي وتحيه نضاليه كل التضامن هاك الشعوب المقهوره كل التضامن كايت مثلا غي كيتواضر في اسبانيا وحنا نو سوم كونتر لو تيروريزم اون نو سون با دي تيروريست نشني نبيو وذان المسالمين اني ان بوبل دو بي ميرسي تنمير شكرا عاش الريف عاش الريف
Visca Rive! Visca Catalunya! Visca Rive! Visca Catalunya! المهم غنشكا وتشماثنا يماثنا غداري في سيدي وكثينو السام شحال بريد باش اتا سطح هذا اموقع ديما مادام وتشماك يماك فقد نابح تحياتي زيارة جمهوري وتشماثنا غداري فيه الريفية تحية نضالية الريفية تحية نضالية الريفية. المهم يا يتما هذا فاتك شغل كلمة هما ثن خالد هذه السيورس فرونسي يمكن كلشي تسميغ دنوس هذا لو سيد انضامن لو سيد تمزكارو انضامن ثاقا يتماثنا نطحنن كي كاتالونيا لان كاتالونيا بدنا كيهنا الزونات قال ننتقمن ولكن شلينا راس الساق وسناين لو سيد هذا سنين فرنسا قاشنين القمامية اللي غاكم لان النسرين تسمى كيتسينيان كمينو توقع النهار كارف القنابل المسلين الطموع مزيد هاد الشاثن هنا ماكرو نتا وسلافة أتقي المفاجأة أنطاد حياتي اثنين أقا غادي نستهوروه هاوتي وخليه رفقي نار فيه وخليه محافين نار فيه كانت فانيتي بيكالا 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 وقف التنسيق فين تبقى رسمية تسلا اوي مزيد خص نسني شويتي اقف بيكالا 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 اما في كيس مغان ويا يتما تيتما نعرف سنت باش كليت نعرف سنت وخلي رفقي نسن اتصام والسنسنات كنسي المغرب سباش كليت اقا تامزي السنسنينا اقا تختار لكس وقارت شوية يتبع عنه قارت شوية جمونا شكرا يتما يوغانا غير كلشي تويرين شي سينا خلينا ما نقص ملح في الماط راح مواليد لكم يا يتما إلا غادي يحمى الماط كلشي زيد كلشي باش يني ديك كاميرا التوالا نعاود يلا كلشي يا الماط كلشي يا يتما زيد يا مخزن يا ملعب يا عامي. Tous ceux qui sont devant, ils s'assiedent. Parce que les gens qui sont derrière, ils voient rien. S'il vous plaît, respectez les consignes de sécurité. Merci. المهم واغي ماذا فتح غيتري ماذا فتح كاروغا باش تسلم مي غتنعرف باش كليتا غتغني راكم غاس 100 سنه غاس 130 سنه التاسيق فين ستا السنسن المغرب يكمل اسباش كليتا يا عباد الله هاي النوع بزجاج
مالك شوهتونا شوهتونا. المهم يسمح لنا راكم ندور شويه تيغاس كوامي يفضل حراك قاقا تبع مسكور شي ذكور عام سكوامي نسخويو عام سكوامي نقمعن عام سكوامي نطحنن شنو نطلب وصلنا طرقني المختطفين انو نكسين نقارسن واش مانا الصراحه وكنغين انو نقن ولكن نشري ذانيتين اتمنى سكايت ما حلو سكور شي ونطيش سوفو سكايت ما ثنق كاريف هاي اللي تغي ما ذايت ما ثنق غنغي تخزان يمكن تتافن سكور شي قانيت العمل نغذاكم كي كنيو هذاكم يشور لكم باكس نسمحوا يقناو ورقه ذا سكشي غواري وما في الخليل تحييشكم زيرات تشاورين ويسمع عنه اشكم يحفظ سكور شي. Bonjour, Azul Flow. Bon, je vais expliquer un petit peu la question et l'histoire de ce vélo. En fait, شويه تنسلونس باش تفهمني وذاني تفهم فرونسي اميت نهار 130 سنه اميت نهار رفقي شويه تنسلونس الله يرحم لكم الوالدين. Voilà, donc je vais expliquer un petit peu brièvement l'histoire de ce vélo. En fait, dans la fin du 19e siècle et au début du 20e siècle, Ok, excusez-moi. Je disais que à la fin du 19e siècle et au début du 20e siècle, on avait un sultan au Maroc qui s'appelait Abdelaziz. Il était un amateur des gadgets qui venaient de l'Occident et particulièrement de la France. Tous les gadgets. Et comme par hasard, il a pu vendre et endetter le Maroc avec, ça veut dire avec les loisirs qu'il aimait. Et en particulier, il a vendu le Maroc avec un vélo. Avec un vélo comme celui-là. C'est la honte. Et nous les Marocains et les Rifins, nous voulons dire à l'État français, reprenez votre vélo et donnez-nous notre liberté. Reprenez vos gadgets et rendez-nous notre dignité. Et arrêtez avec votre main mise sur notre liberté, sur notre terre, sur notre dignité, sur notre liberté. Nous, comme peuple rifin, peuple marocain, nous aimons tous les peuples. Nous sommes un peuple pacifique. Et nous savons que nous pouvons être solidaires avec tous les peuples. Mais je vous en prie, et je vous prie, peuple français, dites à votre gouvernement d'arrêter de soutenir les dictatures dans le monde, et particulièrement d'arrêter de soutenir le dictateur marocain. Je vous prie, peuple français, peuple amant de la liberté, soyons solidaires, soyez solidaires avec nous. Nous aussi, nous aimons la vie. Nous aussi, nous avons de grandes aspirations. Respectez nos aspirations, respectez notre dignité, respectez notre liberté. Et laissez-nous mener notre vie et notre destinée comme nous voulons, s'il vous plaît. Je vous prie de bien dire à l'État français et à l'État, au gouvernement français, d'arrêter avec cette farce et d'arrêter avec cette schizophrénie. Arrêtez de scander liberté, égalité, fraternité, mais pour le reste, vous voulez les esclavagiser et les rendre des esclaves.
Je m'excuse quelquefois, je perds les mots. Voilà. Donc, et je voudrais aussi dire à l'État marocain, aux Marseillais marocains, que nous n'allons pas retourner chez nous. Nous allons continuer avec notre lutte. Nous allons continuer à sortir, à se manifester. Tant que nos prisonniers, nos enlevés, nos jeunes sont encore en prison, dans leur prison. Nos jeunes qui depuis 10 mois n'ont fait que demander et revendiquer des droits basiques élémentaires. Qu'est-ce qu'a été la réaction du pouvoir marocain? C'est une oppression, une grande oppression, une répression. Elle a même tué des gens. On a 3 martyrs jusqu'à maintenant. Et 4 martyrs, je peux dire 4 martyrs. Donc, je veux dire à l'État marocain, nous n'allons pas retourner chez nous, ni au RIF, ni ici en Europe. Allez, si vous voulez de la paix, si vous voulez vraiment une réelle paix, faire sortir nos prisonniers, s'asseoir avec eux pour dialoguer. Si vous prétendez être un pays démocratique, un pays de droit, donc arrêtez cette mascarade. Et je veux dire à mes frères et sœurs Rifan et mes frères et sœurs Amazir, continuez votre lutte. On n'a pas d'autre choix, mais continuez la lutte dans la paix. Continuons la lutte dans la paix. Et merci beaucoup. Je vais vous passer notre cher artiste Saïd Zewali et peut-être à la fin on va chanter ensemble une petite chanson. تقداش ومثل خالد يزريا تقداش ومثل بلال ومثل نجيب مزير تسمى خص غادي يعاود غنين يتما تسمى غير خسر هاد قادي غيتماتنا غيفكرن ديما انايا تسمى درن باش كريطونين هي تباب الناس حما انر تمورت النار نير الكرامه النار نير الحريه النار نير فوالا الناس غادي نغش البدا السوالف خموني اموني تسمى الحاجات تسمى مهمه بزاف خصها المون مالا المون يمكن نصيوب تبعاتنا اكثر مالا المون يمكن نحقق مكاسب مالا نقيم المون تسمى خص غادي ندير تسمى الخو الريف فوق كل اعتبار تسمى وتبقي مشى الايديولوجيات التي قديمين دوينات ودا يساري ودا يميني ودا الخو تجن الايديولوجيا نا الريف ني مازيغن جن ايديولوجيات الجديد ما يتواليغنيش تسمى الحراك يبدا الحراك يدول الفكره الخو قد المشروع الخو قد المشروع يمكن غير الفلسفه يمكن غادي يدول شي حاجه في المغرب بزاف الور تسمى ميخص غادي يدير موني مدايا يتما انسموني تشوفوس حما انسيو تبرتنا حما ان نسيو الخياتنا الا المعتقلين حما انجبد يلغين الشهداء ماشي غير وما تنغي العتابي وما تنغي حداد دير بزاف الشهداء تسمى لا ليست تعمر بزاف ديال الشهداء ديال الريف تسمى ومازال غريضو والكوبابل نسين غريضو شي نسنيت ولا اني رسميين ونسين لو كوبابل اوفيسيالمون ونسين لو كوبابل لي مارتيمونين تسمى ميرس هادينيغ انقيم المون امو اموني فوس بفوس يجي وقتو غنغ الدياسبورا تو غنغ نشتت الخو قنتمون نش قايده زي 2009 ماشي بزاف كومين اللي غدا تو غنسي الغيريفيين الخوا قاسنا بزاف شحال قدام تسمى يجي الخو تسمى الدين بزاف يا يتما تسمى كنتمون ونتكشكال نضاليه حضاريه يا مو تسمى نبرهن يفرنسيسين اوروبا تكمل اللي نتشين متحضرين نتشين سيفيليزين نسلموا من قرن الحضاره نسلموا من قرن الاشكال النضاليه المتحضره وتسمى ونحتاج باش يتجي هذا اللي غينظم
وتسمى بقى كيكميو بزاف بقى كيكميو خمولينهم كاين تمون مامو ومثل بلال بقى ديرت بزاف تسمى يجي السيد يجي بلاد تسمى يتك بزاف تسمى الحومه دي سمول ونمشي كنغدا تسمى ماشي غير في النف كنغدا خريف كنغدا خيمه زيبن اون جينيرال تسمى من تعيش نتشي ديال الريف تعيش انت قبايليين تعيش انت شلحيين تعيش انت شاويين تعيش انت سوسيين كلشي تعيش كغرنق لو ميم بروبليم غير ما خص غادي يدير لا تتركوا الريف يناضل عنكم بالنيابه لا تتركوا الريف يناضل عنكم بالنيابه لا تتركوا الريف يناضل عنكم بالنيابه هاد الشيء صاحبكم J'avais oublié de dire une chose. Au nom du peuple rifin et même au nom du peuple marocain, qui est un peuple qui aime la vie, un peuple qui est totalement contre tout genre de terrorisme, je voudrais dire notre solidarité avec le peuple catalan et même avec le peuple espagnol. Et toutes nos condoléances aux victimes de l'acte terroriste qu'a subi la Catalogne. Et maintenant, si vous voulez, on va chanter une chanson. ok? ماشي خسر تسمى خلي الطير مسجل ما يقول مشغلك قال لي وانت اخي جوار مشغلك قال لي وانت اخي جوار مشغلك اسمح بكبري ذا نويوان مشغلك نسمح بكبري ظهر صار نار عمار وتشوي غي شكر غبنا ما صبار وتشوي غي شكر غبنا ما صبار يا وتشوي غي شكر غبنا ما صبار وتشوي غي شكر غبنا ما صبار يا واه يا واه يا ويا ويا وماش حيوار يا واه يا ويا ويا وماش حيوار يا وتشوي غي شكر غبنا ما صبار وتشوي غي شكر غبنا ما صبار يا وتشوي غي شكر غبنا ما صبار وتشوي غي شكر غبنا ما صبار يا واه يا واه يا ويا ويا وماش حيوار يا واه يا ويا ويا وماش حيوار سعادة ترى الجيران واه يا ويا الناس مستوجعة واه يا ويا تكاح طفت وياك واه يا ويا النار غيفنا واه يا ويا تيبيت وبكلي واه يا ويا الناس طريق مجانا واه يا ويا وهنيني جرجلو واه يا ويا مع راسنا فلان خان واه يا ويا يثنى والتقني ضاف واه يا ويا مشينا قنشغال واه يا ويا مشيني تغيا ويان واه يا ويا معرام كانوا معايا واه يا ويا يسمع والتقني ضاف واه يا ويا مشينا قنشغال واه يا ويا مشيني غي غربان واه يا ويا معرام كانوا معايا واه يا ويا نوحون رغوون نوحون نسرفون واه يا ويا نوحون رغوون نوحون نسرفون يا ويا يا عرض غنغسل بان يا ويا مشفى يشفي الكفانة عرض غنغسل بان مشفى يشفي الكفانة وياش نمشي دوار معايا كرمة شربان وياش نمشي دوار معايا كرمة شربان معايا كرمة شربان معايا كرمة شربان
تقالا أيثمثنا خالد الزري ذو مثنا نجيب مزير ذو مثنا سعيد الزروالي تقالا سواتاس خيل عيش المناشدة القيمني وذان حمد وراني نجان أو عرانسان عافاكم عاون الثانى عافاكم قيمة شوي ينجان ينتسوان القيم شوي تقالا كلشي أيثمثنا يجي نعطي حضان رازي اسبانيا رازي فرنسا رازي هولندا رازي بلجيك رازي مرة إيموكان هادو الكلمة إجبو تماثنا زي بروكسل قاعدة تماثنا أميمة أغارو تاسة وشي جوار أتقادت سوا تاسة أتقادت شكون مرة أيوزيك نيو مرأة الريفية مرأة الريفية Azul, bonjour, donc je viens de Bruxelles. Donc voilà, si on est ici, c'est parce qu'on est en train de vivre un moment historique. Comme on a dit, ce vélo, c'est le symbole en fait de l'impérialisme, du colonialisme, du pillage de Maroc. Donc on nous dit que le Maroc est pauvre, pour certains non, le Maroc n'est pas un pays pauvre. Au Maroc, il y a un capital immense, il y a tout ce qu'il faut pour nourrir toute la population marocaine, pour que tous les Marocains et les Marocaines vivent dans la dignité. Il y a du phosphate, il y a du zinc, le Maroc est le premier exportateur du poisson dans le monde. Donc pourquoi, comment se fait-il qu'aujourd'hui on soit encore là à demander la construction d'hôpitaux, de la justice et de la liberté? Comment se fait-il? La réponse est très simple. On est gouverné, le Maroc est gouverné par des voleurs, par une bourgeoisie, par une dictature, la dictature des Alaouites, qui se gavent, et qui nourrissent uniquement leurs enfants, qui ont des palais partout au Maroc et même en France, qui ont toutes les richesses et qui ne laissent rien à leur population. On est aussi à la place de la République et on a commencé à la place de la Bastille. C'est très très symbolique. Et moi j'ai envie de dire qu'aujourd'hui, oui c'est bien, on demande le soutien du peuple français, mais notre liberté, notre égalité, on doit l'arracher nous-mêmes, comme tous les peuples qui ont lutté pour leur liberté. Nous devons lutter pour notre liberté, pour la répartition des richesses. Le gouvernement marocain a encore une fois montré son vrai visage, son visage de voleur, menteur et d'oppresseur. Comment se fait-il qu'il y a aujourd'hui des activistes à Okasha juste parce qu'ils ont demandé des hôpitaux, juste parce qu'ils ont demandé du travail, juste parce qu'ils ont demandé la liberté? Pourquoi le silence? Pourquoi est-ce que la France ne dit rien sur le Maroc? Pourquoi? Parce qu'ils ont des intérêts en commun, parce que ça leur arrange tout ça. Bon, je ne vais pas m'éterniser. Un message pour mes frères et sœurs au Maroc, dans le Rif, mais aussi tous les Amazirs du Maroc. Nous sommes les descendants d'Abdel Khattabi. On connaît notre histoire. Notre peuple est en train de se réveiller. On ne va jamais abandonner. On va continuer jusqu'à la victoire pour notre peuple et pour tous les Marocains. Merci à tous. وتشمتنا أميمة خوالينس عافاكم ذا الجوايز يضاسيش التليفون أموا وتجيبوا التليفون اللي جان تريز امبورتو ولكن بايشين أرقام مهمين عافاكم براو في مشان تليفون نوكيا أموا ذا يجبوا متنخ إيوداس عافاكم هادو شخ إجبوار يومتنا خيديوسين زخيرونا ونشكا سواتا سايت متنا خيديوسين زي إسبانيا خيرونا كاتالونيا قاعد غادي يدوسون زي إسبانيا خذي زمان سنتي بقرانين إيجين حمد أسنا كيف مغنارا هادو الشغواري ومتنا جمال زخيرونا أدخلت سواتاس. Mi palabra va a ser en español. Compañeros, hermanas y hermanos, hoy es un día triste. El pueblo catalán y el pueblo rifeño estamos de luto por el terrorismo que está machacando a nuestro pueblo. ¿Cuánto sangre más tenemos que poner
los pueblos para frenar esta hemorragia. La decimos esto, enemigos de la libertad, de la vida y de la democracia, que seguimos unidos y firmes en nuestra lucha pacífica, que no olvidemos a Mohsin, ni a Imad, ni a Abdellatif, ni a nuestros actos nos une y nos separa. Viva RIF y Visca Cataluña, la libertad, nuestros presos políticos detenidos por luchar por la paz y la dignidad y la igualdad. Nuestros corazones siguen latiendo con fuerza hasta la consecuencia de vuestra libertad, hermanos, hasta la consecución de las reivindicaciones justas, legítimas del pueblo rifeños. De esta plaza parisina, el símbolo de la libertad, de la igualdad y de la fraternidad, queremos mandar un mensaje alto y claro al Mohsin, en sus aliados en Europa, cómplices de sus crímenes, que nuestros movimientos es una marea que no va a parar y que el miedo ya no está en la gente. Asesinos, terroristas, dictatoriales, ¡viva RIF! ¡Aish RIF! ¡Aish RIF! ¡Aish RIF! والعاش من خانه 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 عاش الريف عاش الريف عاش الريف عاش الريف والعاش من خانه والعاش من خانه. هذو شغ إجوال تشمثنا نجات زي هولندا فعلا تسوطاس وتباتنا نجاتنا كتسير هولندي حنا تسير ميساج 16 يرساون 16 اللغات هاد Zuleyt met Isma, goedemiddag. Wij zijn hier vandaag bij elkaar gekomen om een boodschap over te brengen aan de overkant, naar Marokko, naar de regering. Waarom? Omdat ze namelijk al maanden bezig zijn. Ons volk is bezig met vreedzame demonstraties en marsen. En de laatste maanden worden ze opgepakt. Waarom? Omdat ze werk willen. Omdat ze een universiteit willen. Omdat ze een ziekenhuis willen. Want ze moeten namelijk 800-900 kilometer verder reizen om zich te laten genezen. Om zich te laten behandelen voor kanker. Vinden jullie dat normaal? Nee! Nee! En waarom worden ze opgepakt? Omdat ze dit willen. De regering is al heel erg de laatste tijd bezig. Mensen oppakken, mensen martelen, kinderen, zelfs kinderen zijn niet opgepakt. Er zijn een aantal kinderen onder de 16, zelfs 14 jaar die opgepakt zitten. Daarom moeten we blijven strijden. Wij moeten de straat op blijven gaan, want daar worden ze opgepakt. Wij hebben die vrijheid, zij hebben die vrijheid niet. Dus, als je kan, neem ook je gezin mee, je gezin mee, je kinderen, vrouw, niet alleen. هيا يزن هذه مغارين ونرجع حد اكيد سيدي الصوفط حفوس كفوس ايرانيك واحد هو مشى ايش بالحال تصحى تصطغاري مشى عادي السنة لان اسيني اسيني اللي توصل وحسن إني خصص نوعمون أصوفون وشايفهم يعرف في مغارين تيسولا وسانت كني ولا تمسياني وسمانتي تصوفهم صوفهم تاورهم قفوس كفوس إيرانك وحرنا وانت قوالو أبقلهم تحية نضالية مرأة الريفية تحية نضالية مرأة الريفية تحية نضالية مرأة الريفية تحية نضالية مرأة الريفية تحية نضالية للمرأة المغربية تحية نضالية للمرأة الريفية أول نغنية أثوش إجنو مثلا يوسيتي هولندا هذه السيور اسمها زيخني هذه السيور يوسيتي وليبان عفوا ومثلا غيوبها تبني غزيو مثلا غيوبها زي أليمان أدي التحق زي
ومثل غيوبا دي ستيو شويس مازيغ دي ستيو شويس ليمانيد اتقرر أجوني المعرة كومات المهم شاديني غيش هو يفسوس تواريخيش النقطة مهمة يعني وخاص السيور هذه الجن أنه فرض النظام العلوي في المغرب إنغاء إيش المواطن تعريفي المغرب خانس عبد الحفيظ أحدد ينغى أدار سوات غيرش غاس الدقة نهاوم يكثر النظام هو العلوي ريفيين سلغازات المسيلة للدموع المنتهية صلاحيتها ابن مني مسكين باباس نترافي حنشيا إذا خومين ديني أخذيني الإنسان أويس خمسة الحراك الشعبي يقدم 5 الشهداء واللائحة هي إثماء روان مونث والله العظيم يا حماين غانخيشيش هو روى تشبوذ الخوف شكون تيبدو خناديش ديال العالم ولا ديش ديال الدنيا وتيبدو ولكن يتقصر الحال خمي غثاثان يجي الانسان تو يخدم خطرات تاع الناس يعني الرزق الوحيد تسمى الدخل الوحيد رخوي ثلاثة حنجان يجا ثم غاد الناس وذين غاديش تستثني كيف اذا يا ملعون عبد الحافظ في العيون يا مخزون يا ملعون عبد الحافظ في العيون يا مخزون يا ملعون عبد الحافظ في العيون. المهم يعني شنترت 160 مختطف واسير اقي نهار هذه سجون الدار البيضاء نسن التمارين نسن الوضعيه العائلات يوثاني تعقبن سيار الريف قاناش الوضعيه يعني العائلات بابا سن ديما سن والله حماثرو بيهم يوثان واتيفن ديني يوثان وزمان هذا حنا الدار البيضاء فقط لانه رسمي داس غيسير اسيوي ومحبوس يكتشان ديال الحبس باش تسلم الوضع يا إثناء وضع مأساوي ومأساوي جدا في نفس الوقت يعني مرة منايا انت يعني أعلى سلطة في البلاد والنومي قال محمد السادس يخقد الحسيمة غادي راه تشيسكي ونتاجش الاستفزاز مودان سانيتاج توشا غاديش الإدانة أنه أمني بيت عمة إني دي من السر كيف ما تنخيري فيا أمني بيت عمة نهارا إني دي مطول الأمهات النخي يتلون خيايف ما تهاون سن يصير يعني بيجمع يعني المأساة وما أدراك ما المأساة أنه سمى ذي الوقت قادم مجموعة كترجى ثورة الملك والشعب أيتنا وذل ثورة الملك والشعب وذل ثورة الملك في شعب يوقع النشان فقط ديني التماطل فقط ديني سمحش يتحشان النظام يتنا والله العلي العظيم يا مروان بد يا مروان مونتان كفوس تولي ديني جان دير حبسني الدار البيضاء والله ما يوكش سنة 30 40 سنة والله ما يوكش سنة 30 40 سنة قولني ديش النظام مجرم واخا كيعقل جاه خبيرة فوضى التوشي ديال وجودنس لان نهار الصراع دين الصراع دين يجوا من غير لا ما نسقط خويا ويا كناسه من غير جايري فين بالنظام اللي بقى النظام العلوي الريفيمون يوثانيه واحد 6000 دماره الريفيمون محاصر ذا يسرخوا نهار هذه الحسيمه كتاسي 50,000 عسكر ما يمي فقط لانه ذا ريفيم ما يمي فقط لان يعرف النيل وغاسبو الحق غادي يعيش وغاسبو الحق غادي يقتوى غاسبو الحق غادي يمت مي غادي يسكن ربحها وبالمناسبه من السوارخ ربحها العشرات والمئات نتقاروا بغيت يتفقن باش غادي يستمر النظام العلوي ديال السياسه نسينهش منذ بدايه القرن العشرين الى حدود الساعه يعني تفريغ الريف افي السخوازي مره فهو الناس افي السيد فهو السته باش غير راهم كنيهم مره لو تجيبوا العنصريه ولكن يجوا مطه يجوا الحرقه يعني الشعب عارفين يقترح النهار هذه غدا يقترح النهار هذه قضاء يقترح النهار هذه المد ينقي في النظام العلوي وفي المناسبه باش تما عروض حيج النقطه فواسيت باش نختصرها ولا كبره فواسيت النخا باريس يتنا لان فرنسا شريكه ديال الجريمه في النظام العلوي وتكتبوا شحال ما عليك وتجيبوا فرنسا
ما عليك وتجيبوا فرنسا وكان 1912 ويتخسر غني علويين ما يسمى بعهد الحمايه إذ النظام العلوي انتهى الامر ولكن سينتهي والله ما انتهى اثقله. تخيلوا في الغيبه باش ما ننساش واحد التحيه نضاليه الاحرار ديالنا المغاربه اللي كيساندونا في المغرب. كاين احرار، كاين ريافه احرار، كاين ولاد كازا احرار، كاين ولاد الرباط احرار، جميع المغاربه كنقول لجميع الاحرار ديال المغرب كنحييكم على التضامن ديالكم والمسانده ديالكم. و داكشي اللي كيوقع في الدار البيضاء كيفرح خوتنا في قنيطره ومراكش، كنحييهم تحيه نضاليه لخوتنا المغاربه الاحرار والحرائر. اقول الاحرار والحرائر. هادو الشباب اجل الكلمه اجوا حنجه رمز الزياره يمشي دغاي إن يعزو غادي شي حاجه ما زمايلوش تتسورخ اسوشخ اول يويزا أبقران قانس أسد أسد العماري إلا شعزو غادي يجوال ما سعيرو لحقاش الشيء